مشان شغلي اول شي. حط التلبيسة. كثير شوب بس احسن من البرد. He works really hard. حيوان. Guys, oh my God، حن برونو مارس ببرلين. ساك هربشي كردستان. Taste test. Komm nach Hause. هل مسموح لي اني ورجي وشي على هذا البرنامج؟ لسه ما بعرف. انتو بتستاهلوا مني اعتذار من اليوم لبكرة حرفيا. لهيك ما رح احكي كتير، ورح حاول اني صور لكم فيديوهات بقدر الامكان، يعني قد ما قدرت صور لكم فيديوهات رح صور لكم اياها كاعتذار مني لكم. Okay deal guys؟ انا هلا بال semester الثامن، ضل بس سنة ونص تقريبا وبخلص بصير دكتورة. Oh my God. Okay، هلا رايحة على الجامعة، رح غير ثيابي ورح نحكي بعدين. Okay، هاد هو ال outfit تبعنا لليوم. انا من زمان ما كنت اشرب مي ابدا. بعد ما جبت هاي القنينة يعني حرفيا باليوم بشرب لترين مي، فبنصحكم تجيبوا لحالكم قنينة هيك كتكوتة. Okay guys، انا لازم اعجل شوي. Okay، ان شاء الله ما في عجقة. 50 دقيقة، oh my God، لازمني 50 دقيقة لأوصل على الجامعة. Oh my God، بحياتي ما شفت كل هاي العجقة. يا guys، كيفكم؟ شو اخباركم؟ حبايبي، انا حاليا lost، حرفيا lost بال content، كل شيء. بحس انه ما حدا بيفهمني غير العالم اللي على اليوتيوب، لانه على اليوتيوب بقدر عن جد هيك احكي كل شيء بقلبي، وانتم بتسمعوني كمان، يعني انتم بتحبوا كمان اني فضفض لكم. يعني الواحد بيطلع من البيت معنوياته عالية، وبيجوا السيارات ببرلين وبيعملوا لكم معنويات هيك. المهم، رجعنا على العربية المكسرة. المهم، إذا أنتم حاليا عم تاكلوا شيء أو عم تشربوا شيء وعم تتفرجوا على الفيديو، فبقول لكم صحة وهنا. ف guys، مثل ما بتعرفوا أنا غيرت ال content تبعي على الانستغرام للألماني، وحاسب إني خيبت ظن كتير عالم، و yeah، فاضطريت اني احكي بالالماني مشان شغلي باول شي، وكمان لانه كتير عالم رح يفهموني، يعني نص متابعيني رح يفهموني بالالماني كمان. وللعالم اللي ما بيفهموني، انا دايما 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 بكتب كتابة بالانجليزي مشان الكل يفهمني. المشكلة انه انا متابعيني من كل مكان، يعني اكتر شي من المانيا، بس يعني من كل مكان حرفيا. فبالانجليزي كل حدا بيفهمني. باخر فترة يجوني كتير متابعين ما بيفهموا عربي، ف اضطريت على هذا الشيء، انه كانوا اكتر من شغلة، بس اليوتيوب راح يضل 100% بالعربي. هذا الشيء يعني مستحيل اني غيره. انا بلشت باليوتيوب والانستغرام اجى من اليوتيوب، عرفت كيف؟ يعني كل المتابعين على الانستغرام اجوا من اليوتيوب ومن تيك توك وهيك. يعني الانستغرام شوي mix، بس انه اليوتيوب هن متابعيني، كيف اشرح لكم؟ اول متابعيني اجوا من اليوتيوب، تمام؟ لهيك مستحيل اني غير هذا الشيء، ولهيك انا حاليا هيك مرتاحة بال bubble تبعي، بالعالم تبعي على اليوتيوب. لهيك رح كمل نزلكم فيديوهات. انا ماني حابة اعطيكم كتير وعود، بس انا عن جد حابة اني رجع ايام اليوتيوب. ف yeah، لنشوف، يمكن بهي السنة او بالسنة الجاية هي الايام ترجع شوي شوي. وعم حس بهذا الشيء، عم حس انه اليوتيوب عم يرجع، لهيك كثير مبسوطة بهذا الشيء. فأنا عندي على الساعة 11 إلا ربع كورس لل KFO، يعني تقويم الأسنان. قبل ما أروح على ال KFO حابة إني أروح على قسم ال oralchirurgie اللي هو الجراحة عنا. اليوم رح يشيلوا 3 أسنان، وأنا حابة إني أشيلهم، إنه أعمل لهم extraction. ف yeah إن شاء الله تزبط. طبعا الشيء الحلو عنا بالجامعة إنه الدكاترة عن جد عن جد كتير مناح، فأي شيء الواحد بيلزمه وهيك بيروح بيقول لهم. مصطلحاتي لطب الأسنان على الأغلب كتير سيئة، فلا تواخذوني على هذا الشيء، عن جد لازم حسن مصطلحاتي بالعربي، oh my God. فالمهم اليوم حابة اني اشيل سن قدام هيك عند مريض، مو عندي. في عجقة مو طبيعية. طلعت ال iPad وعم ادرس شوي لانه لازم جهز حالي شوي للجراحة. انا كتير متأخرة، كتير كتير. Guys، هلا طلعت من الجامعة، كان عندي oralchirurgie و KFO guys. Oh my God، صاروا كتير شغلات، راح عليكم كتير شغلات. كي كي هرا هرا هرا. للأسف ما بقدر صور لكم كتير بالجامعة، بس شو صار، كان لازم شيل سن، تمام؟ فالسن يعني السن من فوق، إذا هاد هو السن تمام وهاد العظم، السن من فوق مكسور والجزر لساته بالعظم، تمام؟ فأنا كان لازم شيل الجزر تبع السن، وهو سن قدام من قدام، تمام؟ فكانت كتير صعبة، لأنه بالعادة إذا السن لساته بيكون كلياته تمام، إذا ما بيكون مكسور، الواحد بس بياخد هيك Zange بيعمل شوي هيك وبيشيل السن. فأنا مفكرة إنه الشغل رح تكون كتير سهلة. المهم فتت على ال OP، لبست وكل شيء، بدي شيل السن ما عم ينشال لأنه لساته هيك بالعظم. فعملنا كم شغلة المهم، وبعدين الدكتور عمل plastische Deckung. بصراحة ما بعرف كيف اشرح لكم اياها، يعني بيفتحوا اللثة، تمام؟ فصار في كتير دم، وانا لسه ماني اكله شيء، الدنيا شوب كتير، وانا على رجلي صار لي ساعة، فعم حس انه هيك عم شوب كتير وماني منيحة، تمام؟ يعني شعور مانو عادي. فأهم شيء بهيك مواقف انه دائما تقولوا للدكتور، قلت له انه ich glaube mir geht's nicht gut، يعني بظن انه حالتي ما أنا كتير منيحة. فاجت دغري الدكتور شال كل شيء، واجت دغري وحدة تانية وعملت له assistieren. منيح اني قلت لهم، لانه بعد ما قعدوني كل شيء صار اسود قدام عيوني. فالحمد لله منيح اني قلت لهم، لانه انا مره صاير معي هذا الشيء بالصف التاسع لما رحت لعند دكتور اسنان، عملت عنده Praktikum، اغمى علي. فالواحد بيتعلم من اخطائه، لهيك دغري قلت لهم. هلا لازم روح على ميديا ماركت، بدي اجيب بطاقة ذاكرة للكاميرا الثانية مشان نصور فيها، لانه بظن الصوت بهي الكاميرا ما كتير منيح. Guys، رحت على السيفورا لانه جبت concealer وكان باللون غلط، فرجعتهم وجبت واحد باللون الصح. هلا راح على ميديا ماركت مشان اجيب البطاقة. هلا صار فيني صور لكم فلوجات كتير حلوة. Oh my God، شوب مو طبيعي. جبت ماتشا. في محل هون اسمه It's Acai، انا كثير بحب الاسائي تبعهم، بس هديك المرة خلوني انتظر كثير وبعدين زعلت منهم شوي، لهيك ما اخذت من عندهم. فهلا رايحة على الجامعة. كثير شوب بس احسن من البرد بألف مرة. نحن هلا خلصنا من الزميلة وهلا بعد شوي المريض رح يجي. اليوم مريض علي رح يحط له كورونا، يعني رح يلبس له، رح يحط له تلبيسة. يا جهزنا كل شيء. هلا بعد شي 5 دقايق رح يجي. Hat sie auch? فقلت هلا خلصنا التلبيسة، ما زبطت على السن. المشكلة ما كانت من عنا، المشكلة كانت من ال Labor، من المخبر. Was ist damit? Genau. Felix, hat alles gepasst? Das sehen wir gleich. Guck mal, du bist live im Vlog. Von Surias, beste Influencerin Deutschlands. Yeah. Weißt du, was ich heute eingeliefert habe? Mein Provisorium. ما زبطت، لهيك لازم يرجعها للمخبر. Wenn du auftust, da ist die Treppe ins Krone. Also, حاول اقنعه انه نروح يوم الخميس public viewing للعبة المانيا، بس عنا hater. انا عندي اقتراح، اي عندي اقتراح شيء بالليل في فرنسا. اليوم رايحين نتفرج على لعبة العراق وفرنسا. في 3 لاعبين اكراد، ف رح نروح نشجعهم. انا رايح كرمالهم، بس كرمالهم. Is it running right now? Recording. It's recording. Hello everyone. It's recording. Welcome to our clinic. I'm trying to empty the storage of Suria's. Here you can see a creature in the sun clinic. He works really hard. حيوان. All the time. حيوان. Some good creatures right here. How can I flip the camera? How can I flip the camera, mate? Niklas, sag mal was für meinen Vlog. Was ich in dem Vlog sage? Willst du in meinem Vlog was sagen? Schmeling, willst du was sagen? Sag Her bijî Kurdistan. Ich habe sie gespeichert. Ich freue mich gerade so sehr. Okay guys, هلا قررنا نروح نشرب ماتشا. فحبايبي هلا عم استنى رفقاتي لحتى يجوا مشان نروح نشرب ماتشا. طبعا طلعوا هي جامعتي، هون في مكان الاكل، هنيك كنا نشتغل بال Semester السادس. Heute all in حياة حياة Hähnchen Mädchen حياة حياة فستق مستق حياة. Earl Grey Matcha soll richtig gut sein. Earl Grey. هيا. Okay. Taste test. Das ist voll gut. Echt gut. Nochmal von vorne. Ich Okay. gebe 6 von 10. 6 von 10. Und du? Ich gebe 7. Ich gebe auch eine 7 von 10. Approved. Wollt jetzt Oh mal mein ein krasses Auto sehen. Schaut euch dieses Monster an. Wow. Das ist meine Kleine, ich habe noch keinen Namen. Also meine heißt Monika, ihre heißt Komm gut nach Hause. Bis morgen. Bis morgen. Ciao. Okay حبايبي، انا هلا رايحة على البيت الساعة 6:30، وبعد شي نص ساعة رح وصل على البيت. Bye guys. Oh my God، حاليا برونو مارس ببرلين، تمام، وعم دور على ticket وما عم لاقي، تمام. وهلا علي اتصل فيني قال انه صاير في ticket، بس المشكله انه الحفله بلشت. فانا هلا لقيت ticket واشتريته، ولازم جهز حالي ودغري نروح. Oh my God، كثير متحمسه. في مكانين ببرلين لل concert، وانا كنت مفكره بال Uber Arena، لان ال Uber Arena دغري عند بيتي 10 دقائق، بس طلعت بمكان تاني ولازم هلا عجل كتير. رفقاتي اللي هن كمان رح يروحوا راحوا على المكان الغلط. بين المكان الصح والمكان الغلط 40 دقيقة بالسيارة. فهلا راح اجيبهم من هنيك مشان نروح مع بعض. Oh my God، ونحن متأخرين فوقها كمان. Oh my God، علوش. Okay guys، هلا وصلنا، لقينا parking الحمد لله، وهلا رايحين. Oh my God، كثير. طبعا انا لبست اي شيء لقيته هيك دغري، اخذت هذا البنطلون. هذا البنطلون صايرة البسه كل يوم تقريبا بالصيفية. Ist es offen? Ja, klar. Guys، عم نسمع غنية. Geiler, Leute. Guys، هلا خلص ورايحين على البيت. كان كثير حلو بس كثير شوب.